أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ في هذا الدرس الجديد. ويتعلق الأمر هنا بآخر درس من دروس مادة التربية الإسلامية للمستوى الأولى إعدادي، مدخل التزكية، الشطر الثالث من سورة لقمان، من الآية 21 إلى الآية 33. وكما العادة، قبل أن نبدأ في سرد مضامن هذا الدرس، لا بد أولا أن نذكر بأهدافه، والتي هي على النحو التالي: أولا، القدرة على ضبط القراءة والتعرف على أحكام النون الساكنة والتنوين، قاعدة الإخفاء. ثانيا، إدراك عظمة الله عز وجل وقدرته على تدبير شؤون خلقه. ثالثا، استخلاص العبر والعظات من أحوال المعاندين والجاحدين. بعد أن سردت السورة في الشطر الثاني الذي مر معنا وصايا لقمان الحكيم لابنه، عادت السورة من جديد لتذكر الناس بعظمة الله تعالى وقدرته على الخلق، وتصف لنا حال المنكرين لقدرته عز وجل ومصيرهم. كما تتضمن هذه الآيات توجيهات للرسول صلى الله عليه وسلم إلى كيفية التعامل مع هذه الفئة، كما خصصتهم بنصائح لإنقاذهم من الضلال والهلاك إلى الهداية. فما هي هذه النصائح والتوجيهات التي تضمنتها هذه الآيات الأخيرة من سورة لقمان، وكيف يمكننا التأسي بها والاستفادة منها في حياتنا؟ لمعرفة هذا كله لا بد أن نستمع لتلاوة هذه الآيات البينات من سورة لقمان، من الآية 21 إلى الآية 33. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ، ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض، إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله، إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة، إن الله سميع بصير. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في
الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. والآن بعد استماعنا لهذه الآيات البينات أنتقل بكم إلى أول مرحلة من مراحل هذا الدرس وتتعلق بشرح المفردات. انطلاقا من هذه المفردات التي ترى أمامك عزيزي التلميذ أدعوك إلى إيصالها بما يناسبها من المعاني التالية. إذن لدينا مجموعة من المفردات التي تحتاج إلى الشرح والتوضيح ولدينا مجموعة من المعاني. أدعوك عزيزي التلميذ إلى توقيف الفيديو وتحاول أن توصل كل مفردة بما يناسبها من المعنى. طيب، إذا نبدأ بتصحيح هذا التمرين بإذن الله. إذا لدينا الكلمة الأولى أو المفردة الأولى يسلم وجهه، من قوله تعالى ومن يسلم وجهه، معناها أن يخلص عبادته لله عز وجل ويفوض أمره لله تعالى. الثانية العروة، فقد استمسك بالعروة الوثقى، العروة الوثقى، ومعناها العهد الأوثق الذي لا نقض له. الثالثة والبحر يمده، أي جعل البحر مدادا للأقلام. يولج أي يدخل، أجل مسمى يوم القيامة. ما نفدت، من قوله سبحانه ما نفدت كلمات الله، أي ما انتهت. غشيهم موج أي أحاط بهم الموج وعلى فوق رؤوسهم. كالظلل
أي كالجبال أو الغمام. مقتصد أي فمنهم مقتصد، معنى مقتصد أي موف بعهده. ختار كفور أي غدار كثير الجحود. يوما لا يجزي أي لا يقضي فيه شيئا. الغرور الشيطان. إذن هذه هي معاني هذه المفردات. أدعوك عزيزي التلميذ إلى تدوينها في دفترك. أمر الآن إلى المرحلة الثانية، وتتعلق بالقاعدة التجويدية، قاعدة الإخفاء. ما معنى الإخفاء في اللغة وما معناه في الاصطلاح؟ الإخفاء من قولك أخفيت الشيء إذا سترته وحجبته. فمعنى الإخفاء في اللغة هو الستر والحجب، وفي الاصطلاح هو إخفاء النون الساكنة أو التنوين بحيث لا يلامس رأس اللسان أصول الثنايا العليا مع غنة تقدر بحركتين. معنى هذا الكلام، معنى ذلك الإخفاء أي أننا نخفي النون الساكنة، أي النون التي عندها سكون أو التنوين، إذا أردنا أن ننطق بها في القرآن الكريم فإننا نخفي هذه النون أو التنوين ولا نظهرها. فالإخفاء هو عكس الإظهار، فلا نظهرها ونقرأها بشيء من الغنة، والغنة مخرجها الخيشوم. وطريقة النطق بهذه النون الساكنة أو التنوين هي ماذا؟ أن لسان الإنسان حينما ينطق بها لا يلامس أصول الثنايا العليا، أي لا يصل رأس هذا اللسان إلى أصول الثنايا العليا، يعني هذه الأسنان التي في الفك العلوي لا نصلها بلساننا، وإنما يبقى بعيدا عنها حتى نخرج هذه النون مخفاة مع الغنة، وسنرى طريقتها إن شاء الله تعالى. لكن يبقى متى نخفي هذه النون الساكنة أو التنوين؟ بطبيعة الحال نخفيها إذا جاء بعدهما، أي بعد النون الساكنة أو التنوين، حرف من حروف الإخفاء 15 التي تتصدر أوائل كلمات البيت الآتي الذي أمامنا. البيت هو كما نظمه أهل التجويد لتسهيل قواعد التجويد على المقرئ، فنظموها في قولهم: صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. إذن تلاحظ معي عزيزي التلميذ أن هذا البيت قسمت الحروف الموجودة فيه إلى لونين. صنف من الحروف أعطيته اللون الأحمر، والصنف الآخر أعطيته اللون الأزرق. لكن الذي يهمنا والشاهد عندنا هي الحروف الملونة بالأحمر. فالحروف الملونة بالأحمر وعددها 15 حرف هي التي تسمى بحروف الإخفاء، منها الصاد والذال والثاء والكاف والجيم والشين والقاف والسين والدال والطاء والزاي والفاء والتاء والضاء والظاء. إذن هذه الحروف تسمى بحروف الإخفاء. إذن أعيد: الإخفاء هو ماذا؟ هي أننا نخفي النون الساكنة أو التنوين إذا جاء بعدها أو بعدهما أحد هذه الحروف الملونة بالأحمر 15. إذن متى جاء بعد النون الساكنة حرف الذال مثلا، أو حرف الكاف، أو حرف الجيم، أو حرف الشين إلى غيره، وجب علينا أن نقرأ هذه النون بالإخفاء، بمعنى أن لا نظهرها. مثال النون الساكنة والتنوين من قوله سبحانه وتعالى: ومن كفر فلا يحزنك كفره. ومن كفر، إذن دائما النون حينما نطقتها
قرأتها بشيء من الإخفاء، يعني لم أظهرها، لأن إظهارها لو أظهرتها سأقول ومن، لكن لم أقل هذا الأمر، وإنما قلت ومن كفر ومن كفر. إذن هذه الطريقة التي نقرأ بها النون الساكنة إذا جاء بعدها حرف من حروف الإخفاء. مثال آخر: إن الله عنده علم الساعة. إن الله عنده إذن عنده عندنا الإخفاء في النون الساكنة لأنه جاء بعدها حرف الدال، عنده هكذا. مثال آخر: صبار شكور. صبار شكور. إذن هكذا نقرأها. إذن تلاحظون معي في هذه الأمثلة أن النون الساكنة عارية من حركة السكون، أي لم تكن مشكولة بحركة السكون في حالة الإخفاء. إذن دائما في حالة الإخفاء نجد النون عارية من الحركة، يعني ليست لها السكون، هكذا كما ترون عندنا في الأمثلة التالية والمثال كذلك عنده. كما تلاحظون كذلك أن التنوين في حالة الإخفاء يرسم بهذا الشكل، فتكون تنوين الضم واحدة وراء الأخرى، وتنوين الفتح والكسر تكونان متفاوتتان، أي ليست متساويتان وإنما متفاوتتان. المرحلة الموالية تتعلق بالمعاني الجزئية. إذن أول معنى جزئي يتعلق بالآية 21 إلى الآية 24، انطلاقا من قوله سبحانه وتعالى: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. انطلاقا من هذه الآيات عزيزي التلميذ، ما هو جزاء من أسلم وجهه لله سبحانه وتعالى وفوض أمره لله سبحانه وأخلص عبادته لله؟ فما هو جزاؤه؟ ثم ما عاقبة الكافرين الجاحدين، أي ما جزاء الكافرين الجاحدين لوجود الله عز وجل والجاحدين لنعمه سبحانه. ثم في نفس الآيات بماذا أقر هؤلاء الكفار، أي رغم كفرهم ورغم جحودهم ورغم شركهم أقروا بشيء أي بأمر. ما هذا الأمر الذي أقر به هؤلاء الكفار؟ إذن للإجابة عن هذه الأسئلة جوابها سيكون هو المعنى الجزئي المستخلص من هذه الآية، والذي يقول أو الذي هو كالآتي بيانه. إذن الله عز وجل يبين لنا في هذه الآيات عاقبة المسلم، أي جزاء المسلم الذي فوض أمره لله عز وجل، فجزاؤه هو الأجر والثواب الجزيل عند الله سبحانه وتعالى. وعاقبة الكافر، وهذه العاقبة تتجلى في عذاب غليظ، نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ثم أكدت الآيات على إقرار الجاحدين بربوبية الله عز وجل في قوله سبحانه: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. أي هؤلاء الكفار، هؤلاء الذين جحدوا بنعم الله سبحانه وتعالى
رغم جحودهم أقروا بأن الله سبحانه وتعالى هو الذي خلق السماوات والأرض، أقروا بأن الله عز وجل هو الذي خلقهم. في آية أخرى يقول الله سبحانه وتعالى: وإن سألتهم من خلقهم لا يقولون الله. إذن هم ينكرون توحيد الألوهية، بمعنى أنهم يعبدون الله عز وجل مع شرك، أي يشركون غير الله سبحانه وتعالى في عبادته، أي لا يوحدون الله تعالى وإنما يشركون معه، واتخذوا يعني الأصنام أندادا لله سبحانه وتعالى. ويعني قالوا في آية أخرى: ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، أي يعبدون الله عز وجل لكن في عبادتهم يشركون بالخالق سبحانه وتعالى. فهم ينكرون توحيد الألوهية، وهذا يسمى بتوحيد الألوهية، هي توحيد الله عز وجل. هم لا يوحدون الله عز وجل وإنما يشركون به. لكن توحيد الربوبية التي تعني الإقرار بأن الله عز وجل هو الذي خلق الكون وخلق الإنسان وهو المدبر لشؤونه، هذا أمر يقرون به. إذن أقر هؤلاء الجاحدين بربوبية الله عز وجل. ومعنى ربوبية الله عز وجل أي أن الله عز وجل هو الخالق للكون وما فيه، هو المدبر لشؤون العباد. المعنى الجزئي الثاني يتعلق بالآية 25 إلى الآية 27، والتي يقول فيها الحق سبحانه وتعالى: لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد، ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. انطلاقا من هذه الآيات عزيزي التلميذ، ماذا أكد الحق سبحانه وتعالى للكافرين الجاحدين في هذه الآيات؟ إذن ماذا أكد لهم الله عز وجل؟ يقول سبحانه وتعالى: ولو أنما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله سبحانه وتعالى. إذن الله عز وجل يؤكد لهؤلاء المشركين الذين جحدوا بنعم الله عز وجل وجحدوا بوجوده، أكد لهم بأن علمه سبحانه وتعالى وسع كل شيء. هذا العلم الذي هو علم الله سبحانه وتعالى لا تستوعبه بحور من المداد، أي لو جعل البحر كله مدادا ليكتب به علم الله سبحانه وتعالى، وهذا البحر يعني وكذلك جعلت الغابات أو الأشجار الموجودة في الغابات أقلاما يكتب بها هذا علم الله سبحانه وتعالى، ما نفدت كلمات الله، أي لنفد البحر ونفدت الأقلام والأشجار، لكن كلمة الله سبحانه وتعالى لن تنفد. علم الله سبحانه وتعالى لن ينفد لأنه وسع علمه كل شيء وهو على كل شيء قدير. فعلم الله تعالى واسع ولا تستوعبه بحور من المداد وغابات من الأقلام. وهذا كله أكده الحق سبحانه وتعالى للكافرين الجاحدين. لماذا؟ ليستدلوا به على أمر مهم، وهو ماذا؟ هو ليستدلوا بذلك على قدرة الله عز وجل وسعة علمه الدال على عظمة الخلق سبحانه وتعالى. فيكون المعنى الجزئي المستخلص من هذه الآية وتأكيده سبحانه وتعالى على سعة وقدرة علمه الذي لا تستوعبه بحور من المداد وغابات من الأقلام، للدلالة على عظيم علمه
وقدرته سبحانه. المعنى الجزء الثالث يتعلق بالآية 28 إلى الآية 30 التي يقول فيها سبحانه وتعالى: ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. انطلاقا من هذه الآيات إلى ماذا دعا الحق سبحانه وتعالى عباده فيها؟ يقول سبحانه وتعالى: ألم تر أن الله يولج الليل في النهار، أي يدخل الليل في النهار ويكون تعاقب الليل والنهار، وسخر الشمس والقمر، أي سخر لنا الشمس لنستضيء بها والقمر كذلك ليستضيء به الإنسان بالليل. كل يجري إلى أجل مسمى، أي كل يجري إلى أجل مقدر معلوم عند الله سبحانه وتعالى. وأن الله بما تعملون خبير، أي الله سبحانه وتعالى عالم بأفعال العباد خبير بأعمالهم وبما يعملونه في السر والعلن. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه الباطل، أي أن الله سبحانه وتعالى هو الحق الذي ينبغي اتباعه، وأن ما يدعوه الكفار من دون الله سبحانه وتعالى هو باطل لا أصل له، وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. الله عز وجل يدعو عباده في هذه الآيات إلى ماذا؟ إلى النظر والتأمل في ملكوت الله عز وجل، إلى النظر والتأمل في المظاهر الكونية التي سخرها سبحانه وتعالى في هذا الوجود، من ماذا؟ من تعاقب الليل والنهار، أن ينظروا إلى تسخير الشمس والقمر، أن ينظروا كذلك إلى ماذا؟ ويتأملوا أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله، يعني الذي سخر هذا الفلك ليجري في فوق الماء الغدير، هذا كله بأمر من الله سبحانه وتعالى، وهو الذي سخره لعباده، لولا تسخيره لهم ما استطاعوا أن يجروا بها في البحار إلى غير ذلك، ليريكم من آياته. ثم بين الحق سبحانه وتعالى الغاية من تسخير هذه النعم، والغاية من الدعوة إلى النظر فيها والتأمل فيها، كل هذا لماذا؟ ليرينا من آياته، أي ليبين لنا الحق سبحانه وتعالى أن عظمته وسعت كل شيء. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. إذن دعا الحق سبحانه وتعالى عباده إلى النظر والتأمل في المظاهر الكونية. لماذا أمرهم الحق سبحانه وتعالى بالنظر إلى نعمه التي سخرها لهم بطبيعة الحال ليستدلوا بها على عظمة الله تعالى ووحدانيته. فيكون المعنى الجزئي المستخلص من هذه الآية هو دعوته سبحانه وتعالى إلى النظر والتأمل في المظاهر الكونية. والمظاهر الكونية قلنا تتجلى في ماذا؟ في تعاقب الليل والنهار، تسخير الشمس والقمر، كذلك الفلك تجري في البحر بنعمة الله، هذا كله ليرينا من آياته سبحانه وتعالى، ليستدل الحق سبحانه وتعالى بذلك على عظمته ووحدانيته، وأن له لا أحد يستحق العبادة سواه سبحانه وتعالى، وأن ما يدعوه الكفار من دون الله عز وجل وما يعبدونه هو باطل لا أصل له، وأن الله هو العلي
الكبير. إذن أمر الآن كذلك إلى المعنى الجزئي الرابع، ويتعلق بالآية 31، والتي يقول فيها الحق سبحانه وتعالى: وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. انطلاقا من هذه الآية عزيزي التلميذ، كيف يكون حال المشركين عند الشدة والضيق؟ ثم إلى كم ينقسم الناس بعد أن يفرج الله عنهم؟ انطلاقا من هذه الآية التي يقول فيها سبحانه: وإذا غشيهم موج كالظلل، أي إذا ركبوا البحر وعلى عليهم الموج وعلى فوق رؤوسهم وأوشكوا على الغرق، ماذا يفعلون؟ يتضرعون إلى الله سبحانه وتعالى، يخلصون الدعاء لله سبحانه وتعالى. لماذا؟ لينجيهم من هذا الغرق. فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد. إذن يتضرعون، حالهم حين عند الشدة والضيق أنهم يتضرعون إلى الله سبحانه وتعالى، يدعون الله مخلصين له الدين لكي ينجيهم من هذا الغرق، لكي ينجيهم من هذه الخطورة. لكن حينما ينجيهم ويعودون إلى البر تجدهم فمنهم مقتصد ومنهم من يجحد كذلك بآيات الله عز وجل. فينقسمون إلى قسمين: مقتصد أي فريق يوفي بعهد الله عز وجل، يعني كما يتضرع إلى الله سبحانه وتعالى في الشدة والضيق يتضرع إليه كذلك عند الرخاء وعند التيسير. وفريق آخر يتضرع إلى الحق سبحانه وتعالى عند الشدة فقط، لكن عند الرخاء ينسى ويتغافل ويرجع إلى ماذا؟ إلى الجحود والعناد والكذب إلى غير ذلك من الأمور القبيحة التي لا ينبغي الإنسان أن يتصف بها. إذن يكون المعنى الجزء المستخلص من هذه الآيات كذلك، وأن الحق سبحانه وتعالى يبين أن المشركين لا يعترفون بوجوده سبحانه إلا في حال الشدة والضيق، أي لا يعرفون الله سبحانه وتعالى إلا عندما تنزل بهم مصيبة أو عندما يكونون في ضيق وشدة، حينها يتذكرون الله سبحانه وتعالى، وحينئذ يتضرعون إليه ويخلصون له الدعاء. لكن والمانع لهم من ماذا؟ من الإيمان به واتباع طريقه سبحانه وتعالى هو ماذا؟ هو الجحود والعناد، أي جحدوا بآيات الله سبحانه وتعالى ظلما وعدوانا، لكن قلوبهم وفطرتهم هي تقر بوجود الله سبحانه وتعالى، تقر بأن الكون هو الخالق سبحانه وتعالى، هو الذي أوجده والذي يستحق العبادة هو الله سبحانه وتعالى. لكنهم ينكرون وجود الله تعالى ليس يقينا منهم وإنما جحودا. أما أنفسهم إلى غير ذلك تستيقن بأن الله سبحانه وتعالى هو الذي خلقها، توقن بأن الله سبحانه وتعالى هو الذي ينبغي أن نتبع طريقه. لذلك يقول الحق سبحانه وتعالى في آية أخرى: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعدوانا. إذن هم ينكرون، يعني المانع لهم من اتباع طريق الحق سبحانه وتعالى هو الجحود والعناد والتكبر. يعني هذه الصفة أو هذه الخصال التي نهى الحق سبحانه وتعالى هي التي تحول بين العبد وبين ربه، فتصدهم عن سبيل الله عز وجل، ويتبعون بذلك طريق الشيطان الذي يزين لهم هذه المساوئ وهذه
الخصال الذميمة. أمر الآن إلى المعنى الجزء الخامس، ويتعلق بالآية 32، وهي قوله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. انطلاقا من هذه الآية عزيزي التلميذ، بماذا أمر الله عباده في هذه الآيات؟ أي بماذا أمرنا الحق سبحانه وتعالى؟ إذن الله عز وجل يقول: يا أيها الناس اتقوا ربكم. إذن أمر الحق سبحانه وتعالى الناس بماذا؟ بالتقوى. اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده. إذن أمر عباده بالتقوى والخشية من اليوم الذي لا يغني فيه الوالد عن ولده شيئا، وهذا اليوم هو يوم القيامة. يوم القيامة لن ينفع الأب ابنه ولا الابن ابنه ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق. أي إذا لم يعمل الإنسان في الدنيا لهذا اليوم الآخر ويستعد له بالعمل الصالح فلن ينفعه أحد. يوم القيامة لن ينفعه ولده ولا زوجته ولا أمه ولا أخوه ولا أحد ينفعه سوى عمله، سوى ما كان يعمله من الصالحات. هذا هو الأمر الذي سيقف معه يوم القيامة. يقول الحق سبحانه وتعالى في آية أخرى: ونفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. أي يوم القيامة لن ينفعك النسب، لن ينفعك كذلك الأم. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وصاحبته وبنيه إلى غير ذلك. يقول الحق سبحانه وتعالى كذلك: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إذن ينبغي للإنسان أن يتقي الله عز وجل ويخشى هذا اليوم ويستعد له، والاستعداد لهذا اليوم يكون بالعمل الصالح، يكون بالعمل الخيري، يكون بماذا؟ بالإتيان بالفرائض والحفاظ عليها والإكثار من النوافل ومن الأمور التي رغب فيها الحق سبحانه وتعالى. ثم حذر الله عز وجل عباده كذلك من أمور. ما هي هذه الأمور التي حذرنا منها الحق سبحانه وتعالى؟ فقال: إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا. أي حذرنا الحق سبحانه وتعالى من أن تغرنا الحياة الدنيا، أي أن ننساق وراء ملذاتها وشهواتها إلى غير ذلك وننسى اليوم الآخر. ولا يغرنكم بالله الغرور. ثم حذرنا كذلك من ذلك العدو الذي يقف في طريق الإنسان ويتربصه في كل وقت وحين، وهو الشيطان لعنه الله عز وجل. ولا يغرنكم بالله الغرور، والمقصود بالغرور هو الشيطان ويعني ملذاته وتلبيساته على الإنسان. فيكون المعنى الجزء المستخلص من هذه الآية هي ماذا؟ أمر الله سبحانه وتعالى عباده بالتقوى وتحذيرهم من يوم القيامة وأهواله. يوم القيامة هو اليوم الذي قال فيه الله سبحانه وتعالى: واخشوا يوما، والمراد به يوم القيامة. وأهواله، من أهواله ماذا؟ أن يفر المرء من أخيه وأمه وصاحبته وبنيه. من أهواله كذلك أن لا ينفع النسب الإنسان. من أهواله كذلك أن لا ينفع الإنسان لا مال ولا بنون، لكن الذي ينفعه هو العمل الصالح والقلب السليم
من الحقد ومن الرذائل إلى غير ذلك. فهذه كلها أهوال يوم القيامة حذرنا الله سبحانه وتعالى منها حتى نكون على بينة منها ونتقي الله عز وجل فيها، ونتجنب كل ما من شأنه أن يؤدي بنا إلى الهلاك يوم القيامة. ثم كذلك حذرنا من ماذا؟ من الدنيا وزينتها. فالحياة الدنيا يعني زينة وتفاخر بينكم وتكاثر كما قال الله عز وجل، لكن الله عز وجل يحذرنا من أن ننساق وراء زينتها وزخرفتها إلى غير ذلك، وننسى اليوم الآخر الذي ينبغي الاستعداد له. فالدنيا هي محطة للاستعداد لليوم الآخر، هي محطة للتزود بالعمل الصالح، هي محطة للتزود بالخير، هي محطة للتزود بالحسنات. لماذا؟ للاستعداد لليوم الآخر الذي سيقضي فيه الله بين العباد. كذلك حذرنا من ماذا؟ من الشيطان وتلبيساته على الإنسان. فالشيطان يتلبس على الإنسان، قد يأتيه من طريق الشر وقد يأتيه من طريق الخير، لكن ليس المقصود هو أن يدله على الخير، وإنما أن يأتيه من طريق الخير ليسلبه ويجره ويبعده ويزج به في الشر ويزج به كذلك في المعاصي. فينبغي الحذر من هذه المهلكات التي تهلك الإنسان يوم القيامة. يعني إذا لم يتقيها ولم يتجنبها في الدنيا كانت عليه هلاكا يوم القيامة، فينبغي الابتعاد عنها. عزيزي التلميذ، الآن أدعوك إلى كتابة هذه المعاني الجزئية التي مرت معنا في دفتر. أمر الآن إلى المعنى الجزء الأخير والذي يتعلق بالآية 33 التي يقول فيها الحق سبحانه وتعالى: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. انطلاقا من هذه الآية، ما هي مفاتح الغيب التي لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى؟ إذن عزيزي التلميذ، حاول دائما أن توقف الفيديو عند طرح أي سؤال وتحاول أن تجيب عنه لتختبر ذهنك هل استوعبت الدرس جيدا أم لا. إذن ما هي هذه المفاتح أو مفاتح الغيب التي استأثر الله عز وجل بعلمها عنده ولم يطلع عليها أحدا من خلقه؟ يعني لا يعلمها إلا الحق سبحانه وتعالى. ما هي هذه مفاتح الغيب؟ يعني تسمى بمفاتح الغيب لأن الله عز وجل سماها بذلك في آية أخرى وقال: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. إذن انطلاقا من قوله سبحانه وتعالى: إن الله عنده علم الساعة، إن الله عنده علم الساعة. إذن من مفاتح الغيب ماذا؟ علم الساعة، وهي توقيت قيام الساعة، أي متى ستقوم الساعة. هذا محجوب عن الخلق، لا أحد يعلمه سوى الحق سبحانه وتعالى. ولذلك قال الله: لا تأتيكم إلا بغتة. فينبغي الاستعداد لهذا اليوم في كل وقت وحين. علاش؟ لأن الإنسان لا يعلم متى ستقوم الساعة. إذن لا يعلم، والأمر الذي لا يعلمه الإنسان ينبغي أن يستعد له كل الاستعداد في كل وقت وحين، لأنه لا يدري متى سيكون هذا الوقت. كذلك من بين هذه الأمور التي حجبها الله عز وجل كذلك على الخلق هي إنزال الغيث وينزل الغيث. فلا أحد يعلم متى سينزل الغيث إلى غير ذلك. لكن قد يقول قائل أن الأرصاد الجوية الآن تستطيع أن تخبرنا بماذا؟ بنزول الغيث، وتخبر وينزل كما أخبرت الغيث. لكن هذا لا يرقى إلى علم الله سبحانه وتعالى. هذا كله لا يرقى
إلى علم الخالق سبحانه وتعالى، لأن هذه الأمور يعني يدركونها هم بماذا؟ بوسائل أخرى تبين لهم هذه متى سيكون. وقد يبقى ذلك الأمر ليس يقينا تاما، وإنما يخبرون بما أدركوا ووصلوا إليه بهذه الوسائل، لكن هذا لا يدخل في علم الغيب ولا يتصل بعلم الغيب في شيء. كذلك من هذه المفاتح كذلك أن الله سبحانه وتعالى يعلم ما في الأرحام. يقول الحق سبحانه وتعالى ويعلم ما في الأرحام، ويعلم ما في الأرحام، أي أن الله سبحانه وتعالى هو وحده الذي يعلم ما خلقه في أرحام النساء من الكائنات، يعني ليس فقط في النساء وإنما ما خلقه في أرحام جميع، يعني من البشر والشجر والأمور كلها التي يعني تقوم بالتوالد إلى غير ذلك. الله سبحانه وتعالى هو الذي يعلم ما في هذه الأرحام من الكائنات وحياتها، هي حية أم ميتة، ثم المصير ديالها لا يعلمه إلا الحق سبحانه وتعالى. كذلك هنا قد يقول قائل أن الطبيب يستطيع أن يعلم الغيب لكونه يخبر بنوع الجنين وبأن كم له من شهر إلى غير ذلك، لكن هذا كله نفس الأمر الذي قلنا في الأرصاد الجوية، هذا كله لا يرقى إلى علم الله عز وجل، وإنما قد يكون يعني نسبيا، يعني شيء نسبي، ويدرك بماذا؟ بأمور، يعني يدرك بوسائل هي التي تمكنهم من أن يخبرنا بنوع الجنين إلى غير ذلك، لكن هذا لا يدخل في علم الغيب. ذلك قال سبحانه وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. فيكون المعنى الجزئي هو ماذا؟ أن الله سبحانه وتعالى يخبرنا بأنه مستأثر بمفاتح الغيب الخمسة التي لا يعلمها إلا هو، وهذه المفاتح تدل على عظمة الله سبحانه، تدل على قدرة الله سبحانه وتعالى، تدل على علم الله الواسع الذي وسع كل شيء. وهذه المفاتح هي 5، منها توقيت قيام الساعة، إنزال الغيث، علم ما في الأرحام، تحديد أرزاق عباده وصرفها، تقدير الأعمار ومكان نهايتها. فالإنسان لا يعلم ولا يعرف كم سيعيش وأين سيتوفاه الله عز وجل، هذا محجوب عنه، هذا لا يعلمه إلا الحق سبحانه وتعالى. لذلك ينبغي للإنسان أن يستعد كما قلت في البداية لليوم الآخر في كل وقت وحين. لماذا؟ لأن عمره لا يتحكم فيه ولا يدري أين سيتوفاه الله عز وجل، هل في البر أم في البحر إلى غير ذلك. فهذا الأمر كله استأثر الله بعلمه عنده وحجبه على الإنسان. لماذا؟ لكي يجتهد في الطاعات، لكي يجتهد في العبادات، لكي يستعد استعدادا تاما لهذا اليوم الذي هو يوم الرحيل. إذن أدعوك عزيزي التلميذ كذلك إلى تدوين هذه المعاني المرحلة الموالية هي الدروس والعبر. إذن انطلاقا من الآيات التي مرت معنا في المعاني الجزئية، رأينا أن الله سبحانه وتعالى يدعو عباده إلى النظر والتأمل في ملكوت الله. لماذا دعاهم إلى النظر والتأمل في ملكوت الله؟ ليستدلوا بذلك على الحق سبحانه وتعالى، على وجود الله عز وجل، على قدرة الله عز وجل، فيهتدوا بذلك، أي يعني يأخذون طريق الحق سبحانه وتعالى الموصل إلى الجنة. فيكون النظر والتأمل في ملكوت الله وسبيل الهداية. كذلك رأينا أن الله سبحانه وتعالى أخبر بأن المشركين
يخلصون الدعاء ويتضرعون إلى الله سبحانه وتعالى في وقت الشدة والضيق. لكن هذا أمر عابه الحق سبحانه وتعالى عليهم. لماذا؟ لأنه لا ينبغي أن نتضرع ونخلص الدعاء لله سبحانه وتعالى في وقت الضيق والشدة فقط، وإنما ينبغي أن نخلص له الدعاء في الشدة والرخاء، فتكون العبرة وجوب الإخلاص في الدعاء لله وحده في الشدة والرخاء. كذلك ينبغي للإنسان أن يخاف من الله سبحانه وتعالى، والخوف من الله سبحانه وتعالى وماذا أن تخاف من عقابه وترجو رحمته، فبذلك تمتثل لأوامره وتجتنب نواهيه. فهذا هو الخوف من الله سبحانه وتعالى، هذا هو الذي يسمى بالتقوى. معنى التقوى هو الخوف من الجليل والاستعداد ليوم الرحيل كما قال بعض الصحابة. فيجب علينا أن نخاف من الله سبحانه وتعالى، ومعنى ذلك أن نمتثل لأوامره ونجتنب نواهيه ونوحد الله سبحانه وتعالى ولا نشرك به شيئا. كما يجب علينا كذلك أن لا نغتر بزينة الحياة الدنيا وزخارفها، كما يجب علينا كذلك أن نعتقد ونؤمن إيمانا جازما بأن الله سبحانه وتعالى تفرد بعلم الغيب، ولا أحد يستطيع أن يعلم الغيب. فكل من يدعي علم الغيب لا ينبغي أن نصدقه، وإنما هو يبقى كاهن وساحر ومشعوذ إلى غير ذلك، ولا ينبغي تصديقه فيما يقول. لماذا؟ لأن الغيب لا يعلمه إلا الله. يقول الحق سبحانه وتعالى: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. فينبغي أن نعتقد إيمانا جازما بأن الغيب لا أحد يستطيع أن يطلع عليه إلا الحق سبحانه وتعالى. وكل من ادعى علم الغيب إلى غير ذلك يبقى كذاب ودجال على الإنسان، ويبقى ساحرا وكاهنا إلى غير ذلك. فلا ينبغي اتباعه فيما يقول، ولا ينبغي أن نصدقه فيما يعتقد وفيما يدعي، لأنه ترسخ عندنا وثبت عندنا أن العلم لا يعلمه إلا الحق سبحانه وتعالى. المرحلة الموالية: القيم المستفادة. إذن هذا الدرس غني بالقيم، وكما غني كذلك بالدروس والعبر التي رأينا بعضها. رأينا أن الله سبحانه وتعالى كان يدعو الإنسان إلى النظر والتفكر، كان يدعوهم إلى ماذا؟ إلى التأمل في ملكوته سبحانه وتعالى. لماذا؟ ليستدلوا بذلك على عظمة الله سبحانه ويوحد الله تعالى ولا يشركوا به شيئا، لأن الله سبحانه وتعالى قال: وأن ما تدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. فأول قيمة نستفيدها هو ماذا؟ هي توحيد الله عز وجل. ثم رأينا أن الله سبحانه وتعالى قال في بداية هذه الآيات: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن. فالقيمة كذلك المستخلصة هي الإحسان، وهذه مرتبة من مراتب العبادة، وهي مرتبة عالية جدا. فالإحسان معناه أن يعبد الإنسان الله سبحانه وتعالى كأنه يراه، فإن لم يكن يراه فإنه يراه، كما قال سبحانه وتعالى جاء في الحديث المعروف، حديث جبريل حينما سأله عن الإحسان فقال: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه إن لم تكن تراه فإنه يراك. وقال بعض العلماء كذلك نظم هذا الأمر وقال:
وأما الإحسان فقال من دراه أن تعبد الله كأنك تراه إن لم تكن تراه فإنه يراه. ثم كذلك الله عز وجل يدعو إلى الإيمان به وتوحيده إلى غير ذلك من الأمور التي ينبغي للإنسان أن يتحلى بها. كذلك رأينا أن الله عز وجل يدعونا إلى أن نخلص له الدعاء ونخلص له العبادة في كل وقت وحين، أي في وقت الشدة وفي وقت الرخاء كذلك، فتكون القيمة الإخلاص. ثم رأينا أن الله عز وجل يدعونا كذلك إلى التقوى، يا أيها الناس اتقوا ربكم، فالقيمة هنا هي قيمة التقوى. أمر الآن إلى آخر مرحلة من مراحل هذا الدرس، وتتعلق بالتقويم الإجمالي، والذي عبارة عن مجموعة من السلوكات التي تراها أمامك عزيزي التلميذ، والتي ينبغي أن تحدد لنا موقفك منها وتعلل لنا جوابك بما يناسب انطلاقا مما رأيته في الدرس. السلوك الأول يقول: خالد لا يتضرع إلى الله بالدعاء والصلاة إلا عند مرضه أو كان مقبلا على الامتحان. السلوك الثاني: جارتكم تدعي أن الطبيبة تعلم الغيب لكونها أخبرتها بنوع جنينها، أي أن ذهبت عندها وفحصت إلى غيره وأخبرتها بأن عندها الجنين، يعني ذكر أم أنثى. هذا ما نقصده بنوع الجنين، يعني هل هو ذكر أم أنثى. السلوك الثالث: محمد دائما يتأمل في ملكوت الله تعالى ليزداد إيمانا بالله سبحانه. السلوك الرابع: تاجر له دكان يغش الناس في البيع والشراء ولا يهمه إلا جمع المال ويغفل عن الاستعداد لليوم الآخر. إذن أدعوك عزيزي التلميذ إلى نقل هذا الجدول إلى دفترك في الجانب المخصص للتمارين، وتحاول أن تجيب عنه انطلاقا مما رأيته في الدرس. وأخيرا أشكركم أعزائي التلاميذ على حسن تتبعكم وإنصاتكم، وأترككم في أمن الله تعالى وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.